الصين وروسيا بحال اللي كيقولوا دائما مشكلتهم مع حامل القلم لاسباب مختلفه. الولايات المتحده. لان هذا القرار ملي كيصدر كيقولوا الولايات المتحدة مشروع قرار، هو قرار امريكي. كاين في ظل هذا السياق الدولي الصعيب كاين يعني كاين صراعات، تجاذبات بين هذه القوى هذه. الا كانت روسيا امتنعت لجلاله الملك والمغرب، يمكن لي نقول بان منين بدا النقاش كان هذا الشيء ما غيتحركش حتى نشوفوا واش روسيا غدير ولا ما غديرش. لان الا كان فيتو ما كاينلاش تدخل كاع في هذا. وروسيا لما خدات القرار خداتو لجلاله الملك بالنظر لذاك الزيارة في 2016 وكل ما تبنى، لان في ذاك الزيارة جلاله الملك والرئيس بوتين وقعوا على اتفاقية ديال الشراكة الاستراتيجية المعمقه.